شفت كل مادح يمين شمال يا وكله يفضل مش فاهم ليه معنى كلمه الشرط اللي اكيد هتقلب مني وتعرف اني حاصل طبعا هتاخده في وشك مش رايح اسمع خش يا عم مش بعد يوم انا خش ايه ده انا مت مش هخش انا مكر هذا لا خليك كلام انا جاي دلوقتي عادل لي عادين الدنيا تمام كل انسان مغام كل حيوان لقام كل انسان فكر في انت عادين اكيد انت فرحان اسلحه متنطله وذخيره حيه كمان جبتها عمل من نفسك كايه ولا يسد اي حته وقف قدام العربي تعرف تموت اصبح مستحيل هنرجع مره ثانيه ايوه هنا نتكلم لاني لما بتكلم الكل بيتعب ويوسف هنا صاحبي ايوه عليك بتسلم السلام دلوقتي الكف 10 لان دلوقتي قلنا كلامنا بيطلع على المصر بيخش في اي حته لعبه بس بيطلع لان كلمه اي كوره طالعه مني مضحك بتبقى راحه في اي حته ايوه في اي مكان لانك لا تعرف ايوه هو ولا الجنان دول السلام معايا هنا في عم وخويا لانك لازم تعرف ايوه هنا ابن امي وابويا نرجع مره ثانيه ايوه هنا نكمل لان اي حد لازم معاجب هنا يتحمل الشلوخه يدفن دايره مع البفتين اسحب كروت ما اسمعش صوت فطق يموت الشوشه تموت عرف ينكوا مرتين تثبت بيتك لك كان نفسك شكلي يبقى شكلك بس ازاي وانك رسالتي والتعريس عليها رسالتك معروف الساحه ان الزبيب معروف كمان ان التعريس هو اللي لبسك حارس صاحبتك شايله مني عيال ولك مش قايله برمج وبتزرع حصاد بالنياكه والمحله ولانك شاب وراني شرمطت على حسك انكها لما تزورني ارفع حبوب شجاعة قلب الجو ما يضرباني تعالى وهات مع الجماعة خد خرتقة والجو فرضاني مكر عمل تليفون وجاب الغجر شخرت شخرة ما لقيتش في وشي منهم ذكر اتجمعوا الا لما عز النيك فكس ام ده توريك على كس ام قاسم بيك انت بقى يا ساتر من اول جوله وانت ريشك ياد متقص الشاب اللي شو يعمل لي متعدي التاني ويتفرد ظبط قلت الشاب غير يدخل شارعنا يتفرد مهما شقح ياد معه الجوكر ومين ما يعرفوش تحت ايديلك خطه من زبه ولا بسيك بالشوقك جيت في ارضي وقفت سوقك تعطيني شكرا يا زول تملي راكب فوقك فكتر خيرك اجري ما يتحط سيرك جاي تتعاوي بس انت عايز كده من غيرك مالكش في صرفه فريقك بتحضره الفرق بينا عمك عارف شغله وقدره كيك باك ضرب طار الجش يتصور الجش تبعي فالعيال بيتكبروا صبح صبح مش هتكلم وصلت نفس العلاقات
دخل على القهوة رعشني صوت الكركرة مسطرة ريحة حريمي معطرة مستني الوش يجيب ورا تبعنا ابو سليم بص شمال قطعت يا بطة ليه سؤال خويا جوا افتح حبة شاشة لا زعلت خالص خالص البطة تسيب المجال صدقت الطلبة 24 ساعة شغال خويا جو في بعدك يو دورت وما لقيتلكش ازاي كل اللي رايح واللي جاي شباب طري كده وني بتوع الحبة ويقعد حبة تعرف على محبة بص وضحك ولعب وهوب يوم يخلع ويسيب الشاب بس عليهم كاتهم قطع اللي بين رجليهم سمعة الفراعنة عم بتاعنا ضاعت على ايهم بتاعي صنع برا بتاعكم محل الصنع انتوا تلبسوا تبسطة لما يكفيش شطة بربع اول خراب سببهم في الزمان كانت تفاحه لفت اشارات عجيبه غريبه قصر دماغ مرتاحه المشهد في الطريق بتجيب نتيجه بكل طلاقه رجاله تتفرج على الناس في بنت تمشي جنب بنت انها تتعاكس وبنت ماما تقول ده عيب يا عم تطلع بنت تتنطط ولا مشيتها الغريبه قط وشال اتلخبط قط شغل ولا عجيبه بدع كتيره ليهم خليت الحياه هباب طلبات وبيت كتيره خلاص بقيت لازم تكون اسست كل شيء طبعا وطاعه يا تلاقي بولد شمر ونص وتقول لك في اللي بتربط نصيبها وقلبها اغلى كروز في اللي جنان ركبها تقول لك عايزه توم كروز كده قرف غلاوي تجربه في الحكاوي اصلا شنب على الارض جاي من مرمي على القهاوي قالوا المغاره كلاوي نسمع حد الفتاوي ما يعرفوش غير الفلوس او غير الكنيساوي هنا قرف غلاوي دبلومه في الحكاوي اصلا شنب على الارض جاي من مرمي على القهاوي قالوا المغاره كلاوي نسمع حد الفتاوي ما يعرفوش غير الفلوس او كف الكنيساوي معز مرتين لان الحياه تري يوم ثانية واحدة علي شط نونا لما يمشي بالسجاد وين مسيره والشاب اللي دور ربه مخلع ويعمل ايه البنات انا بقى شخلع انت عشان فريكشن اول ما نوتا تقع في شبك بقى تنشن تمنشن ولا افاين كمان علي صوتك يا برنس يلا يا رجاله قلتهم وتحسروا حطوا دارك في التلاجة انا عارف سحن فيك وادريك سوري معلش كنت
عايز اقول لك رد فارجع اقول لك لما انت ليه رسيت عيد فجت جديد وبقيت بيت فكل اللي جالي فجالي حديد ربيت فاس بيت اكيد غلب الزوم انا برنش كاش النهارده برنش ها كاش النهارده بعد اذنك فركز ولو جاي لك شو هديك تتفهم من غير تفسير خليك انت كبير وانا صغير بس انا بحير وانت بتتغير وقادر فوق صغير طبعا متحير يا كبير هديك تصاير